من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله. الله الله الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله. ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. سبحان الله. سبحان الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ربنا ما شاء الله. ربنا
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العلي العظيم. عليك جاء رسول الله وسلم عليك جاء حبيب الله. आजाश मेरे नात सुनाए तो अजब क्या